سرا كلمة شهادة معنى جواهي أشهد الله إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سرا كلمة شهادة معنى جواهي أشهد الله إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سرا كلمة شهادة معنى جواهي أشهد الله إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سرا كلمة شهادة معنى جواهي أشهد الله إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله